الجريمة اللي بتسمعونها اليوم حصلت في المملكة العربية السعودية، بالتحديد في منطقة خميس مشيط. بدأت في الثمانينات وانتهت كل أحداثها في التسعينات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. للجدد في القناة، أنا فاطمة راوية قصص، أنقل لكم القصص الحقيقية اللي حصلت بطريقتي وأسلوبي. ما أسلم من الخطأ، أنا إنسانة زيكم. دايما في قصصي إن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان، وإن شاء الله دايم أكون عند حسن ظنكم. قصتنا بدأت في عام 1985. كانت الأوضاع في دولة السودان سيئة مرة بسبب المشاكل السياسية اللي كانت عندهم. كانوا بعض الأهالي في السودان يهاجرون، وبعضهم كان يسافر دول ثانية بطريقة غير نظامية. واحد منهم كان اسمه جاه الله البشير. طبعا هذا اسم الشخص اللي بتكلم عنه. أنا ما أعرف إذا الاسم شرعا هو حلال أو حرام، أنا ما أعرف، أنا مجرد أنقل لكم القصة بأحداثها. المهم، هذا الشخص اللي اسمه جاه الله البشير طلع من السودان ووصل للسعودية عن طريق البحر، طبعا بطريقة غير نظامية، ودخل في منطقة خميس مشيط. فجاه الله جاي يدور على عمل في منطقة خميس مشيط، وفعلا لقى شغل وصار شغال راعي غنم عند حرمة كبيرة في العمر. الحرمة كانت عايشة لحالها في البيت، وأولادها كانوا ساكنين في بيوتهم، كانت بعيدة شوية عن بيتها بيوتهم. كان جاه الله يشتغل برعي الغنم براتب بسيط، ومرت الشهور وهو ما زال يشتغل عند الحرمة هذه. وبعد سنة وزيادة صارت العجوز وأولادها يثقون بجاه الله، وصاروا مرة متعودين عليه. جاه الله كان يعرف المبالغ اللي كانت تكسبها العجوز من الغنم، وهذا غير الضمان الاجتماعي اللي كان ينزل لها. صار جاه الله يراقب العجوز ويشوف وين تحط الثروة اللي معاها، وفعلا قدر يعرف وين تحطها. وبعدها صار يفكر يقول: العجوز عنده مبالغ كبيرة وأنا راتبي مرة قليل، لو أشتغل طول عمري ما أقدر أجمع نص اللي معاها. ومن هنا قرر الخبيث أنه يسرق الفلوس اللي كانت مع العجوز. قال: أكيد بنكشف إذا سرقتهم، عشان كذا لازم أفكر وأرتب وأخطط صح بطريقة تخليني أخذ المبالغ اللي عندها بدون ما أنكشف. وفعلا بدأ يخطط شلون يقدر ياخذ المبالغ، وبعد تفكير وتفكير جته خطة كان متأكد إنها بتنجح. وخطته طبقها إنه بعد أيام راح للعجوز وقال لها إنه يبغى يترك الشغل ويسافر للسودان، لأن أهله حصلت لهم ظروف جدا سيئة وهو محتاج يروح لأهله ضروري. العجوز وأولادها بدون تردد وافقوا، وأعطوه كل حقوقه، حتى أنهم أكرموه وأعطوه فلوس زيادة عن حقه، لأن هذه طبيعة العرب، الكرم، القيمة، الأصل. لكن للأسف كل هذا ما قدر جاه الله، ولا حرك شعره من جاه الله. ودعوا جاه الله وقالوا له روح درب السلامة، وطلع من عندهم. هم يحسبون أنه من جد مسافر للسودان، لكن جاه الله طلع من القرية وتوجه لقرية ثانية يشتغل فيها راعي غنم. ومرت الأيام ومرت الأيام. طبعا العجوز شغلت عندها راعي جديد، لأنه مستحيل تقدر تنتظر جاه الله لين يرجع من السودان، وهي كانت أصلا بحاجة تراعي لأنها كبيرة في السن وما تقدر ترعى الغنم لحالها. أما جاه الله كان غايس بالتفكير كيف يقدر يسرق المبالغ اللي عند العجوز. وجته فرصة. انتظر جاه الله شهرين عشان العجوز وأولادها ينسون ويفكرون إنه فعلا سافر للسودان. بعد مرور شهرين وفي ليلة من الليالي رجع جاه الله للقرية اللي كانت فيها العجوز، عشان كان عارف متى تنام الحرمة ومتى تطلع، بأي وقت يزورون أولادها. كان دخوله للبيت والسرقة سهل بالنسبة له، متعود على البيت. توجه جاه الله لبيت العجوز مع نسخة من مفتاح بيتها. فتح الباب ودخل البيت. طبعا البيت كان ظلام من جوا ومن برا، لأنه زي ما تعرفون زمان ما كان فيه إضاءات كثيرة زي اليوم. دخل جاه الله وكان مستعد، وأخذ معاه كشاف وفاس، وعلى طول اتجه للمكان اللي كانت العجوز مخبية فلوسها فيه. العجوز سمعت صوت وقامت من سريرها، شغلت الأنوار، ويوم راحت للمكان اللي فيه الفلوس قبل ما تشوف وجه جاه الله هجم عليها بالفاس وقتلها وقطع أصابعها بكل وحشية وبدون أي رحمة. لا إله إلا الله. وبعدها سرق الفلوس وهرب، وهالمرة هرب بنفس الطريقة اللي جاء فيها من السودان.
هرب جاه الله للسودان مع مبالغ كبيرة جدا، وللأسف قدر يسرق الفلوس ويقتلها من غير ما يعرف أحد أو يشوف شيء. صباح اليوم الثاني جاء واحد من أولاد العجوز، قبل لا يدخل البيت لاحظ الحوش فاضي. كان متعود إن كل ما يدخل الحوش يشوف أمه جالسة فيه، لأن بالعادة أمه تكون صاحية بنفس الوقت ومخلصة أشغالها وكل شيء، لكن اليوم كان غير عن اللي تعود عليه. قلق الولد على أمه، دخل عندها وكان خايف، توقع إن أمه تعبانة أو فيها شيء. دخل البيت شاف المنظر البشع والمحزن قدام عيونه، كانت أمه طايحة على الأرض والدم حوله. شاف أمه مقتولة بطريقة وحشية، انهار ولدها ودق على الشرطة على طول. بعد دقايق وصلت الشرطة للمكان، بدأوا طبعا يرفعون الآثار والبصمات لعل وعسى يلقون أي خيط يوصلهم للقاتل، لكن للأسف ما لقوا أي شيء لأنه ماخذ احتياطاته جاه الله ودقيق جدا. مرت الأيام الشهور والسنين، للأسف ما لقوا أي طرف خيط للمجرم. طبعا تقفل ملف القضية بسبب قلة الأدلة. بس المجرم جاه الله كان عايش بالسودان ومستمتع بالفلوس والثروة اللي أخذها من العجوز اللي أكرمته، اللي ما قصرت معاه، حتى وهو رايح أعطته زيادة عن حقه. يعني مستمتع بحياته ولا هزه ضميره. مع مرور السنين بدت الفلوس اللي معاه تخلص. قرر جاه الله يرجع للسعودية مرة ثانية، وفي عام 1997 وبنفس الطريقة الغير نظامية اللي دخل فيها السعودية رجع جاه الله للمملكة. رجع لخميس مشيط مرة ثانية، من هنا بدأ يخطط بصيدة جديدة. بعدها راح واشتغل راعي أغنام عند حرمة ثانية عجوز، وعرف إنها جدة لواحد من أهم وأكبر تجار المملكة. كان يحاول يراقبها ويحاول يعرف كم المبالغ اللي تجيها، وين تحطهم عشان يسرقهم، طبعا زي ما سوى قبل مع الضحية الأولى. بس كانت العجوز حريصة أشد الحرص، فما قدر يعرف أي شيء. اشتغل عندها لمدة 6 شهور، وبعد ما عرف منه حفيدها لأنه كان يجي عندها كثير، كان يجي لجدته، فما كان جاه الله مرتاح. قرر إنه يترك العمل عندهم، وفعلا ترك العمل وراح يدور على عمل بمكان ثاني، واشتغل في قرية العمارة، وإن شاء الله إني أكون قلت اسمها صح، قريبة من مدينة خميس مشيط. اشتغل عند أب وأم و3 بنات وولد عمره 16 سنة. اشتغل جاه الله عندهم لمدة 3 شهور وشوي، لكن بعدها في ليلة من الليالي حصلت مشكلة بين الراعي جاه الله والأب. اختلفوا الاثنين بطريقة رعي الأغنام من تغذية وتنظيف، وزاد النقاش بينهم. عصب الأب وعلى طول طرد جاه الله من شغله. وفعلا أخذ جاه الله المجرم أغراضه وفاسه وطلع من عنده، لكن ما طلع من القرية، كان قاعد بمكان قريب من البيت اللي كان يشتغل فيه. وبعد ساعات رجع جاه الله مرة ثانية للبيت اللي انطرد منه، وقام ينادي الأب من برا. الأب استغرب وقال هذا الصوت جاه الله، أنا طردته، وش اللي جابه مرة ثانية؟ طلع الأب لجاه الله وكان واقف جاه الله عند الباب، وفجأة باغته وهجم على الأب بالفاس، ومع ضربة الفاس صرخ الأب وبعدها طاح على الأرض ومات. الأم سمعت صوت صرخة زوجها، راحت لجهة الصوت مباشرة. لما شافها جاه الله بدون تردد ضربها بالفاس وقتلها. الولد لما سمع أصوات أمه وأبوه وهم ينقتلوا على طول قدامه، وبدون أي تفكير أخذ خواته وخباهم في الحوش. واحدة خباها في غرفة من الغرف، والثالثة خباها سبحان الله في التنور. وطبعا كل اللي سواه هذا هو التفكير الصحيح في هذا النوع من الحوادث. وعلى طول توجه الولد للجيران وهو منهار وخايف، وحكى لهم كل اللي صار، وبسرعة اتصلوا الجيران على الشرطة. وبهذيك اللحظات هرب المجرم جاه الله سريع زي الصاروخ، قدر يهرب منهم قبل ما توصل الشرطة. كانت الشرطة طبعا تدور على المجرم جاه الله في كل مكان، لكن جاه الله طلع من القرية وراح القرية اللي كانت فيها العجوز اللي اشتغل معاها أول، اللي قبل، اللي هي جدة التاجر. كانت الشرطة تظن إن جاه الله ما زال موجود في حدود القرية، واستعانت الشرطة بقصاص الأثر، وحاول يتبع خطوات جاه الله لين ما اختفت خطواته عند قرية اسمها قرية باحة سياحية.
إن شاء الله أكون قلت اسمها صح، وإذا مو صح اكتبوا لي في التعليقات. ما لقوا أي أثر ولا حتى أثر سيارة. بعدها وصل المجرم جاه الله القرية جدة التاجر، وكان يراقب الوضع يومين عشان لا ينكشف. بعد يومين توجه لبيتها ودخل عندها وضربها وقتلها بالفاس، وسرق كل شيء قدامه وهرب. صباح اليوم الثاني قرروا الجيران يزورون جدة التاجر في بيتها زي عادتهم، لكن للأسف لما دخلوا لقوها على الأرض والدم حولها بكل مكان، واتصلوا على الشرطة. حضرت الشرطة، حاولت تدور أي أدلة، لكن للأسف ما لقوا أي دليل. ولاحظوا أن الجثتين انقتلوا بنفس الطريقة، وكان في تاجر عارض 100,000 لأي شخص يلاقي المجرم أو يبلغ عنه. وبعد مرور أسبوعين تقريبا، واحد من الأشخاص لاحظ وجود شخص متخبي جوة مقبرة في منطقة أحد رفيدة. إذا كان الاسم غلط اكتبوا لي صح في التعليقات. الشخص اللي شافه كان متوتر، وضعه مريب غريب، وكان حاس إن أكيد وراه شيء الشخص هذا من شكله. على طول اتصل على الشرطة وبلغ عليه، قال لهم في واحد هنا في المقبرة ترى وضعه ما يطمن. جت الشرطة وحوطوا المقبرة من كل الجهات، وكان على رأس الشرطة مدير شرطة خميس مشيط. وأخيرا قبضت الشرطة على المجرم جاه الله البشير، لكن بعد صعوبة خذوه للتحقيق. وبدأ المحقق يكتب أقوال الجاني، لكن سبحان الله في كل مرة يمسك فيها القلم يكتب أي شيء كان يطيح منه القلم. تكرر هالشيء أكثر من مرة. المحقق كان مستغرب، وجاء في باله أن أكيد هذا المجرم مسوي سحر، لأنه مو شيء معقول اللي قاعد يصير. حاولوا يفتشونه وفعلا لقوا زي الندبة على يد جاه الله. وبهذيك اللحظات أخذ جاه الله سكينة المظاريف. هذه سكينة طبعا يستخدمونها يفتحون الأظرف وكذا. أخذ السكينة وحاول ينتحر، لكن ربي كان كاتب له يعيش وتنكشف جرائمه ويتعاقب عليها. وقدروا اللي كانوا بغرفة التحقيق ياخذون السكينة من يده، ونادوا أحد المختصين وجاء وفتح الندبة اللي كانت على يده. وكانت الصدمة، لقوا حرز أو زي الحجاب. هذا الشيء يستخدمون السحرة والمشعوذين، لأنه على بالهم أنه يحفظهم ويحميهم من أنهم ينكشفون. وبعد ما فقد جاه الله البشير الأمل، انهار واعترف بكل الجرائم اللي ارتكبها، واعترف بجريمة العجوز اللي قتلها قبل 12 سنة اللي هي أول ضحية له. وفي يوم الجمعة في عام 1997 تم تنفيذ الحكم على المجرم جاه الله البشير بساحة السوق في خميس مشيط، وتم صلبه في أعمدة حديدية إلين الساعة 8 المساء. وبكذا انتهت واحدة من أبشع الجرائم اللي حصلت في المملكة العربية السعودية. انتهت قصتي اليوم، وأنا والله العظيم ما ودي أختم، لأني بتعليقاتكم الجميلة صرت أنتظر القصة اللي بعدها تنزل بفارغ الصبر عشان أسعدكم زي ما تسعدوني. ودايم في ختام حلقاتنا ما ننسى كفارة المجلس. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.